الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد، وعملا بالأحكام الجمهورية التونسية، قد قمنا اليوم في كل من الولايات التونسية بمشاهدة ورصد القمر، وقد قامت كاللجان ذوكم بعملها على أكمل وجه للتوصل والتأويل إلى حلول شهر رمضان المعظم، ولكن لم نتوصل إلى رؤية أي شيء لأن المعدات التي عندنا غير صالحة للعمل، مضبة الله غالب، وأنا راجل كبير ونظري على قد، وقد أخذت ال décision. نعم، خذيت ال décision كي كل عام نعملو كيف السعودية نصوموا معاهم، وهذاك هو. والسلام عليكم، ما عندي ما نقول. سلام الناس الكل، في épisode جديدة. اليوم باش نحكيو على شهر يعز على التوانسة الكل، سيدنا رمضان. حاجة عسل على الاخر، تبدل فيها rythme حياتك complètement، على خاطر مسلسلات جدد، برشا فازات جديدة، واصحاب ولمة بعد شقان الفطر، وكل واحد كيفاش يعديه. فما اللي يعديه راقد كيما معظم الشعب التونسي. كريم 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 كريم، قوم، ما عادش وقت راهو تو صاحبي. لا يصير شقان فطر واحد. تمشي تمشي، قوم. لا. تقوم تشوف بوخلي تقوم. سيب يدي، راني صايم سيب. تمشي عاد عشان خاطر باش تقعد هيك النهار كامل يا اخي. يا دي بيني وبين مولاي، سيبني يرحبوك. اخي فاطر. يا ودي مشي فاطر، راقد. راقد. تو باش نحكيو على المسلسلات. المسلسلات في رمضان هبال على الاخر، كيما كل عام. اللي تتفرج فيه في الليل ما تنجمش تتفرج فيه في الصباح. نحكي على الولاد بالطبيعه، باز فهمتوا. مادامني مازلت في sujet نتاع الولاد، الولاد بعد شهر رمضان تلقاهم هزوا صحتهم من برشا بلاي كانوا يعملوا فيه. عندنا زادة في تونس الكوبلوات اللي صايمين على الاخر. عندنا زادة فئة من المجتمع التونسي يكذب على عائلته، لعبها صايم صباح كامل، ومن بعد تلقاه كالطالب ركيك اول واحد قدام الطاولة. اياه ويني يجيني. معناتها فاطر بابا، فاطر بابا، لساني أبيض. فاطر هذه لسان، هذه تخرج في لسانك، هذا لسان، هذا قول لي ترى هذا لسان. يا ودي صايم، لساني ابيض. وري هذه لسان توري فيه. هذا يا لساني ابيض. هذا لسان توري فيه. صايم. وكعبة الياغورت اللي كنت تشرب فيها. لا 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 لا، كانوا زوز ياغورت، الكعبة الياغورت الأخرى كليتها انت. نايا. كليتها انت. وعندنا زادة هكا العباد اللي تلقاهم على 4 متاع العشية يمشي للجوجل بالذمة باش يهبط بلاوات ويعاود يحطهم على الفيسبوك. من 4 حتى تكشي ل7 تلقى كل شيء موجود على الفيسبوك. لكن الكل بصفة عامة تلقاه ماكلة وإلا شراب، مش شراب هذاك، شراب ماء. ما خلاوش réseau social واحد وما هبطوش عليه ماكلة. عليه بالله عليه. فما العباد هكا اللي تسب في ربي ومهبطين حشيش نهار كامل وفي الاخر يقول لك راني صايم. عندنا زادة هكا العباد اللي قاعدة تكحل لعبتها صايمين وهما في بالهمش اللي غض البصر واجب في الصيام. ملا قصعة يا أمي، منين جيت هذه في الحومة؟ أوه رمضان نسيت. السلام بابا، لاباس؟ السلام عليكم يا بني. السلام سيدي الشيخ، لاباس عليك؟ شعار؟ ماذا كنت تفعل؟ والله مسكينة عفست على مسكين. على الأرض، وجعتني ماذا الأرض. تعني بملا قصعة؟ قصعة كسكسي، من بعد شو فطرنا قصعة، تستدعى فيها بنت عمي، قلت لها ملا قصعة كسكسي تستنى فينا فيها برشا لحم. إن شاء الله. جينا من بعد سيدي الشيخ هذا. خذ نصيحة من عندي. نعطيك نصيحة وناخذ نصيحة وكلنا نصيحة ورمضانك مبروك. عايشك يا بني، عايشك يا بني، لكن خذ مني نصيحة. نصيحة تنفعك إلى يوم الدين. الحمد لله. إلى يوم الدين. الحمد لله، الحمد لله. إيه دين دين طلعنا لربي. دين كمل. إيه استمع لي وكما أني أبوك. باب على راسي وعيني. إن غض البصر في شهر رمضان يجب عليك غض بصرك يا بني. يا سيد الشيخ. دونجو. لا روج، روج ولا مش روج؟ روج، روج ولا مش روج؟ روج، ليه روج؟ ليه روج؟ يا ابني استني استني. كونوا كملنا l'épisode تاع اليوم. ما تنساوش subscribe على ال chaîne YouTube، like، share and peace. No peace. No peace. No peace.